امين؟ ايه يا معلم؟ تعال الله يرضى عليك، شيل السودا حطها تحت حبيبي. يلا يلا يلا، الله يعطيك العافية. ها؟ اهلا. عوافي. اهلا، الله يعافيك. كيفك؟ اهلا. مين عباس شاهين؟ شو؟ عباس شاهين مين؟ لك شو قصتك لو فريد؟ انا عباس شاهين، شو بك؟ منيح طلعت منك ما طلعت مني. لك شو هي اللي طلعت مني؟ ما انا عباس، شو قصتك؟ اسم الله عليك، مثل شب البسطوني طالع. تسلم. شو عم بتشتغل تاع ال parking؟ ايه الفاليه هون، انا مسؤول عن الفاليه كله هون. قد ايه عملتوا غله اليوم؟ ليش شو الك بالغله انت؟ يلا نوال، نوال. شو هي النوال؟ الغلة تاعت اليوم. ليش بدك اياها؟ ما عم بفهم. ما انا المعلم تاعك، معلم جورج. شو المعلم جورج بده الغلة؟ هو قال لي روح جيب لي الغلة من عباس شاهين اللي عم بيشتغل عندي ال valet parking. كيف بدي صدقك هلا انا انه المعلم جورج قايل لك روح جيب لي الغلة؟ اكني عم ببلفك او بدي انصبك. لا يا حرام، ما في بالعادة تبلفني اسم الله عليك وتنصبني. هدي احكي معه على التليفون. للمعلم جورج؟ معلم جورج هو بعتني لعندك. ايه معلم جورج احكي معه، احكي معه. الو. الو. ايه جورج معك. ايه معلم جورج. فريد وصل لعندك؟ نعم. ايه الغلة معك، اعطيه هون. معي الغلة 75,000. اعطيهم كله الغلة يلا. okay خلص بعطيهم بامرك معلم، ما راح اسال ولا سؤال. ها؟ خلص. ايه يلا bye. هات. اعطيه خذ. اسم الله عليك، عشنا وشفنا عباس شاهين عم بيشتغل valet parking. مسؤول، مسؤول عنه. اسم الله عليك، اه يا دنيا. قد ايه طلعوا، قد ايه طلع معك؟ 75,000. هاي 100، جيت زيتوا على 100,000، ما بتتزبط على 100,000؟ خذ هاي 100,000. هون شو ما بدك اياهم الفرطات؟ لك شو بدك تشلحني كل شيء انت؟ انا بدي شلحك؟ ما تكون انت مرة وانا مستحليك. شو عم تنكت؟ ايه طيب يلا بخاطركم. الله معك، مع السلامة. عشنا وشفنا. عشت وشفت شو؟ عباس شاهين عم يشتغل valet parking. روح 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 خلصني منك يا امين. شو؟ اكل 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 وتدشى، تعشى وتمشى. يلا يلا اعطينا. هدي مسيك خشمشم عباس. والله مخه فاصوليا. قديش طلع هون؟ مسيك لقلك هاي 100,000. شو بعمل فيها هلا؟ بتقسمها شغلتين. 50,000 تحطهم على ابن الكرم. ابن الكرم. وال50 التاني تحطها على ابن المكفى. ابن المكفى. يلا طير. ما في يطير لانه واقع المريع على نص دين ضهري زحقتني زحاق. هاي خبرية. يلا يلا طير لقلك. وين عباس شاهين؟ ما بتسأل عني ولا بسأل عنك؟ ها؟ أنا ما عم بس شو جاي أسأل عن أخبارك؟ شو جاي تعمل لك؟ بالزيادة اللي عملته فيي الصبح. شو سويت فيك؟ ما أنا طلعتني ب 100,000 ليرة. حسنا ما أنا اللي طلعتك، أنت غشمشم. أنا غشمشم؟ رحت قلت لي إنه هذا المعلم جورج طالب الغلة. أنت ما حكيت معه على التليفون؟ حكيت مع واحد تاني طلع خصمهم مني. شو خصني إذا طلبت لك واحد غلط؟ أنا ما أعرف. وأخذ شو بدك مني هلا؟ أنا قصدك بإيه؟ أنا جاي آخذ منك مصاري، ما عايزك. شو بدك هلا؟ نحن عنا بيت الرئيس معنا كثير مصاري، ما عايزين حدا. أنعم وأكرم من بيت الرئيس. عباس. نعم. أنا عايزك بخدمة. خير، اللهم اجعله خير. في ناس تعير ماكينة من عندك؟ نعم نعم. شو اشبك بزوا عيونك؟ لكن قلت لك شيء ما منيح. سيارة بدك تاخذ بأمها وأبوها؟ بس عايزها بس شيء نص ساعة. ما بعرف انه نص ساعات تبعولك. عباس فريد الله يرضى عليك، ليك شو عندك سيارات ما بتستغنى عن سيارة واحدة؟ فريد مثل ما أنا عم بقول لك، ها ما تبحلق فيي. عباس القصة فيها حياة وموت. حياة وموت شو خير إن شاء الله؟ شوفي شو قصتك قطشت؟ شناطفي بدي اخده على المستشفى. شو اشبه شناطفي ليش؟ ما خبرتك شو صار معه؟ لا ما خبرتني. لما معتر، بتعرف شو صار فيه؟ كان بالاسطبل. ايه. عم بنت مورينا اجت على نص دين سنسة داره. صحته صحة بعرفها، ما هو بخبرها. لازم اخده على المستشفى. لك حق فريد. عباس ما لنا غيرك. السيارة مسؤولية يا فريد. بعرف مسؤول. نص ساعة 25 دقيقة بروح بسناه بكبه عند الطوارئ وبضل جاي لعندك. قطعت لي قلبي عليه بس. حرام شناطفي عباس. كل عمرك حنين. 25 دقيقة المورينا بنص دين سنسة ظهره بدنا نعمل له 25 دقيقة. انت شو في دمك؟ أنا B positive. ليه؟ شو يعني؟ يعني B B B B إيجابي؟ B إيجابي. شو هالدم الخرندة هيدا؟ أنا دمي خرندة. ايه لا هو O سلبي. خذ. وينه؟ فريد تاخذ هاي. أنا وحدة هاي. قد إيه قلت وقت؟ هيدي البيضة اللي تحت. ما في ابشع منها هاي السيارة عباس. شحاد ومشارط؟ ما عندك شي رامبورجيني او شيء؟ لك هلا دغري بدك طب غم رامبورجيني؟ حتى عباس نكون مسرعين نوصل بسرعة على الطوارئ. لك ما لك فريد خلصنا بقى، خذ هيدي 25 دقيقة وخلصني منك بقى. ماشي الحال. فيها تخرب لي بيتي. ها أنا أخرب لك، أنا بخرب بيتي ولا بخرب لك بيتك؟ 25 دقيقة على البكلة. الساعة 24. يلا روح. بلش عاير من عندك. روح عجل. اشطح. هلا بتجي اجيت بنص دين لك يا ضهري. خيي فهمت قشطه صحته صحة. صحته روح صحة. خلصني بقى. ما معوص ما اصل مشحر. لك روح، لك روح، الله لا يعطيك العافية. روح قرب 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 قرب. أبداً. منيحة؟ منيحة. جينا على الوقت. على الوقت. قد الساعة معك؟ مزبوط، خلص 25 دقيقة. 24 دقيقة عباس، أنا ضايق. أول مرة بتصدق. أول مرة بصدق. أول مرة، برافو عليك، برافو هاي عليك. السيارة وهاي الماكينة تاعيتك. ايه برافو برافو. ماشي الحال؟ ايه اتركني. بدك مني شي بعد؟ بدي سلامة قلبك بس أنت طفيلي إياها. خي مدام بدي اقول لك جيب لي السيارة على القد. مدام أنا شفتك جاي من هونيك، هيرت لك السيارة مفتاحها عن جد بقلبها. شو هالخدمة الرائعة. أهلا وسهلا فيك. عباس. شكرا. نعم. عباس. نعم، شو في؟ مين هيدي؟ هيدي زبوني هون. هي صاحبة السيارة. عم ما بشعها. ليش؟ ليك ما عندكم زباين فلبينية؟ خلصني بقى من انتوا ها؟ زيح زيح. thank you. اهلا اهلا. شكرا. اهلا، ميرسي كثير. يا اهلا وسهلا، كلك ذوق. thank you. سيارتك ما حلوة، غيريها. شو هيدا؟ شو هذا؟ شو هاي؟ السوتيان، السوتيان. شو سوتيان؟ ايه هيدي لالي. ليه بدها تكون بسيارتي هيدي؟ ما انا هو. مدام لحظة. انت كنت بسيارتي؟ لا ما انا هو. الله لا يوفقك، تعال هون. مدام ما تواخذيني. شو ما تواخذيني؟ لحظة لحظة ما تواخذيني. لحظة، بعد في شيء. قبة قبة. شو قبة؟ في الكيلوت وينه؟ كيلوت مين؟ الله يا حو يا حو يا. لمين؟ لا شرسك، لا بهدلك. مدام شو عملتوا لا ليه؟ شرشحك. انا هلا بدي احكي مع المدير. مدام تك صغيرة انا بس. بفرجيك، انا سيارتي مدام. عم ينعمل فيها الاشياء انت وياه. لحظة صغيرة. ما مريحة سيارتي. انا بفرجيك. سيارة اخر عندها هي. لا شو لا منو هيدا، منو هيدا؟ هلا اعطيني منك نص دقيقة بس. ولا دقيقة. لوين رحت بهال 25 دقيقة؟ وين رحت؟ رحت اخذت اجنس عباس اليوم ال off تاعها. الله لا يوفقك، الله لا يوفقك. شو عملت لك؟ ما خصني انا. انت اللي بليتني هلا من ورا هالقصة. ما خصني انا. ما تقول لي انا وما انا، مش انت استلمت السيارة وقلت لي 25 دقيقة؟ بلا انا. مش انت اللي نطعت فيها اجنس وجيت وحاطط لي كلاسين بلا انا. إيه يعني معناته انت البلوة. ما خصني انا، شو عمل لك اذا ديك المي مع عارني البلايموس تاعيته؟ شو معارك شو؟ البلايموس. لك حل عني بقى. هيدا اللي بيشتغل هون valet parking عندك هون بالمطعم اسمه إيه؟ جورج هيدا. شو اسمك انت؟ انا اسمه عباس شاهين. عباس شاهين ابن الحاج ابو راغي. بطلع بسيارتي انا بلاقي underwear بالسيارة. الله لا يعطيك عافية. الله لا يعطيك عافية، بليتني بليتني اللي عندك. لا دعوسك مدام. فرجيك مدام. okay okay monsieur. لك يبليك بقتلك، لحقني لحقني، الله لا يوفقك.